مهما كان عندك فريق قوي أنت محتاج تحفّزه باستمرار عشان خاطر يدّيك نفس النتايج، خصوصًا في مجال الreal estate. أنت ممكن تقول لي بسيطة خلاص نشغّل لهم motivational speech كل يوم، نكلّمهم كلام حماسي كل يوم، الحقيقة لأ، لإن الناس بتتحفّز بطرق مختلفة، لإن في لغة تحفيز مختلفة عند كل فرد في الفريق بتاعك. فأنت ممكن تفتكر إن لو اديتهم كلّهم مثلًا مكافآت، خلاص كده عملت اللي عليك، الحقيقة لأ، مش كل الناس بتحفّز بالفلوس. طب هتعرف إزاي لغتهم؟ اسألهم، في واحد يقول لك مثلًا أنا أكتر حاجة بتفرق معايا التقدير، واحد تاني أهم حاجة عندي أكسب كويس، واحد تالت يقول لك أنا أهم حاجة عندي الثقة، لو واثقين فيّا والwork environment الناس واثقة في بعضيها، أنا هاعرف أشتغل وأنتج كويس. هم بيكونوا عارفين نفسيهم. الحاجة التانية راقبهم، مين لمّا سقفت له قدّام الناس شغله زاد واتحسن، مين لمّا خد commission وكسب أكبر شغله زاد واتحسن. مين لمّا عملت له training تلاقي الناس لسه كده إحنا مش هناخد training والّا إيه؟ لأ الناس ديّة عايزة تطوّر نفسها، فراقبهم وراقب تصرفاتهم واعرف اللغة التحفيز اللي هتفرق معاه هتعمل نتايج مختلفة مع كل شخص.